وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. بسم الله الرحمن الرحيم. القسم الثالث مظاهر الزينة، وفيه 12 بابا. باب تجمل النبي صلى الله عليه وسلم. عن سهل بن الحنظلية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم قادمون على إخوانكم فأصلحوا لباسكم وأصلحوا رحالكم حتى تكونوا شامة في الناس، إن الله لا يحب الفحش والتفحش. أخرجه أبو داود وأحمد وصححه الحاكم ووافقه الذهبي. عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرأى رجلا شعثا قد تفرق شعره، فقال: أما كان هذا يجد ما يسكن به شعره؟ ورأى رجلا آخر وعليه ثياب وسخة، فقال: أما كان هذا يجد ما يغسل به ثوبه؟ حديث صحيح أخرجه أبو داود. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. قال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة. قال: إن الله جميل يحب الجمال، الكبر بطر الحق وغمط الناس. أخرجه مسلم. عن سهل بن الحنظلية رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده. حديث أخرجه الترمذي وقال: هذا حديث حسن، وأخرجه الحاكم عن عبد الله بن عمرو وصححه ووافقه الذهبي. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: لما خرجت الحرورية أتيت عليا رضي الله عنه فقال: ائت هؤلاء القوم. فلبست أحسن ما يكون من حلل اليمن. قال أبو زميل سماك بن الوليد الحنفي: وكان ابن عباس رجلا جميلا جهيرا. قال ابن عباس: فأتيتهم فقالوا: مرحبا بك يا ابن عباس، ما هذه الحلة؟ قال: ما تعيبون علي؟ لقد رأيت على رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن ما يكون من الحلل. حديث صحيح أخرجه أبو داود. باب سواك النبي صلى الله عليه وآله وسلم. عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا قام للتهجد من الليل يشوص فاه بالسواك. أخرجه البخاري ومسلم. عن المقدام بن شريح عن أبيه قال: سألت عائشة رضي الله تعالى عنها: بأي شيء كان يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته؟ قالت: بالسواك. أخرجه مسلم. عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فوجدته يستن بسواك بيده يقول: أع أع، والسواك في يده كأنه يتهوع. أخرجه البخاري ومسلم. باب تعطر النبي صلى الله عليه وسلم. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حبب إلي من الدنيا الطيب والنساء، وجعلت قرة عيني في الصلاة. أخرجه النسائي والحاكم وأبو الشيخ. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم سكة يتطيب منها. حديث صحيح أخرجه أبو داود والترمذي في الشمائل. عن نافع قال: كان ابن عمر رضي الله عنهما إذا استجمر بالألوة غير مطرات وبكافور يطرحه مع الألوة، ثم قال: هكذا كان يستجمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخرجه مسلم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها قالت:
كنت أطيب النبي صلى الله عليه وسلم عند إحرامه بأطيب ما أجد. أخرجه البخاري ومسلم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كأني أنظر إلى وبيص المسك في مفرق رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو محرم. أخرجه البخاري ومسلم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكره أن يخرج إلى أصحابه ثفيل الريح، وكان إذا كان من آخر الليل مس طيبا. أخرجه أبو الشيخ والبغوي في الأنوار والسمعاني في أدب الإملاء والاستملاء، وعزاه الصالحي لأبي نعيم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ادهن صب في راحته اليسرى، فبدأ بحاجبيه ثم عينيه ثم رأسه. أخرجه الحافظ أبو بكر أحمد بن عبد الرحمن الشيرازي في كتاب الألقاب، ورمز السيوطي في الجامع الصغير لضعفه. باب عدم رد النبي صلى الله عليه وسلم الطيب. عن ثمامة بن عبد الله قال: كان أنس بن مالك رضي الله عنه لا يرد الطيب. قال: وزعم أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يرد الطيب. أخرجه البخاري. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث لا ترد: الوسائد والدهن واللبن. حديث حسن. أخرجه الترمذي والطبراني. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عرض عليه ريحان فلا يرده، فإنه خفيف المحمل طيب الريح. أخرجه مسلم. باب اكتحال النبي صلى الله عليه وسلم. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكتحل قبل أن ينام بالإثمد 3 في كل عين. أخرجه أبو داود والترمذي وقال فيه حسن صحيح، وأخرجه ابن ماجه أيضا. باب ترجل النبي صلى الله عليه وسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر دهن رأسه وتسريح لحيته ويكثر القناع حتى كأن ثوبه ثوب زيات. أخرجه الترمذي. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أخذ مضجعه من الليل وضع له طهوره وسواكه ومشطه، فإذا أهبه الله من الليل استاك وتوضأ وامتشط. قال: ورأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمتشط بمشط من عاج. أخرجه أبو الشيخ. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أزود رسول الله صلى الله عليه وسلم في مغزاة له، أزوده دهنا ومشطا ومرآة ومقصين ومكحلة وسواكا. أخرجه أبو الشيخ.